بفراقك ترى الذوب. شلون عقيل خويا، اسمع اسمع هذا البيت. عمي ترى فراق الابو ويترك علامة، يا علاوي يا مقتدى خليك ليلك ما تنام. اي والله يا ابويا، اي يا ابويا، يا ابويا ترى فراق الابو ويترك عم علامة علامة يخليك ليلك ما تنام. رايح ابوي وخلصت ايام. نختم البيت زينب سلام الله عليها. اقول دراج، اقول دراج يا زينب وين قول الوقت، يا زينب وين قول الوقت. اي والله دراج دراج وحي.